السلام عليكم متابعينا في كل مكان. سنتعلم في درس اليوم طريقة تنقية حواف الصورة. في البداية سنقوم بفتح برنامج الفوتوشوب ونقوم بإضافة خلفية لهذه الصورة لتظهر الحواف بشكل واضح. عند التقريب سنلاحظ وجود هذه الحواف البيضاء، وهذه المشكلة تواجهنا عند القيام بقص للصور. لتنقية هذه الحواف سنقوم في البداية بتحديد هذا الشكل عن طريق ضغط زر الكنترول والضغط فوق شريحة الشكل. كما نلاحظ تم تحديد الشكل. الفكرة بشكل عام هي عبارة عن دخول هذا التحديد إلى داخل الشكل ثم القيام بتطبيق ماسك لمحو هذه الآثار البيضاء. للقيام بهذه العملية سنقوم بالدخول إلى القائمة Select، ثم نقوم بالدخول إلى Modify ثم Contract. سأقوم بالدخول لغاية 2 بكسل بداخل الشكل، ثم سأقوم بتطبيق الماسك على الصورة. بعد تطبيق الماسك نحتاج إلى تنعيم الحواف. سنقوم بالدخول إلى الماسك عن طريق Refine Mask وتنعيم الحواف قليلا، وهكذا نكون قد تخلصنا من الحواف البيضاء الموجودة في الشكل.